عندي الشيخ تاعي بابا الله يخليه، ما يشم، ما يتكيف، ما يستقهوى، ما يسطل، ما ياكل دواء. شت هذيك الريه اللي تلقاها في كتاب تاع العلوم، رية شخص سليم، هذيك هو بابا. طالع بالدوش والسبحة في عمره 65 سنة، قريب 10 سنين مازالو يجري ويضرب، عود مازالو يجري موراك هكا direct. عنده واحد الدقيقة ينوض فيها في الدار 3 تاع الصباح، عنده واحد البولة تنوضو، تنوضو مهاوش، فهمتني؟ ينوض كالطرو، يشوف الاشعة تاعت الحمراء، يشوف الدنيا كاع كحلة، غير الاجسام متحركة حمر يزردو هكا. بعد عليه ثم بعد عليه. عندي خويا الابله، عطيته لقب جديد في بابجي، لقد تحصلت على لقب جديد، الابله. شرا smart watch، ساعة تاع Bluetooth، mais هاد الساعة ال baffe تاعها يخرج هنا كي تاكتيفيها مع التليفون. حط الساعة في ال chambre، ال chambre اللي يرقد فيها بابا، وراح الكوزينة باش يسمع غنا هكذا. يحب كي يكون يبريباري في الشوفان يدير الغنية تاع عبدو قنبيطة، راني عيان كي نتفكرها نكملها سكران، تاع عبدو قنبيطة. يموت على الغنية هذيك خويا. في الكوزينة دار الشوفان، شعل الغنية ماكتيفيها بالبلوتوث وشعل الغنية او يبريباري في الشوفان. بعد شغل تحار، شعل الغنية بصح الغنية ما حبش تمشي في التليفون، وهي راهي الغنية بصح الغنية ما حبش تمشي في التليفون، وهي راهي تخرج في ال smart watch عند بابا راه راقد. اي جاية الساعة، راح تدق الساعة تاع البولة تاع 3 تاع الصباح. دخل في التيك توك، تيك توك تاع خويا غير for you page، غير مهابل. شكون خرج له الاول for you page؟ Bon, regarde qui me parle cette fille. وش راكي حابة نهضر على بالعباس؟ فهمتني؟ بابا راه راكد وال smart watch هي دايرة الظل. عاود تخاف غنية تاع قنبيطة يزيد له عبدو قنبيطة داير الظل في ال chambre عند بابا. ناض عبدو قنبيطة خرج من الساعة، بدا ينوض في بابا هكذا. انتي جرب وينوض، ناض ليه يا قسامة. هكذا الدنيا داخلة، هكذا هكذا جاي خويا يمص في ال baffe، خويا حمار حيلي يمص في ال baffe هكذا. وبابا جاي مع عبدو قنبيطة. شوف في زوج نوض نروح نديك لي راه شاعلني اروح. يضربوا بزوج دقيقات هكذا. ملك الموت كان قاعد مع سليم خويا، قالوا اونكا، قالوا شهد. خويا قاعد يخمم نشهد ونفتح الباب ولا نفتح الباب قبل ما نشهد، خاطر كان يفتح مش فيكش الوقت باش تشهد. الباص هكذا طح خرج سياه مسكر، ما فهمت والو، انا كل شيء ضدي. مش حاب نخسر لكم ال vibe. غدوة صباح نايض على 7، خاطش ضربوا بزاف. نهار اللي ضربوا بالدبزه الاولى خويا ضرب 3 secondes باش رياجا، فهمتني؟ زعما شغل هكا من قوة لي خفيفة.